صبايا، كيفكم؟ يا everybody، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد وتحدي جديد. تحدي اليوم كثير حلو. رحنا جبنا هاي من السوق اليوم، مش اسويكم عليها تحدي. هاي بيضات حبيناها كثير. تحدي بيضات السلايم. في هلا هلا خلينا نفتحها احسن مشان نقدر نشرحها. طبعا مثل ما انتم شايفين هدول البيض. okay، او خليهم يا تكون بلاستيك او okay، خلينا نفتحها. هاد صفط البيض مثل ما شايفين انتم هون. هلا رح نعبي فيه، او ماما رح تعبينا فيه. فهلا كمان في هون هدول رح فرجيك اياهم كمان. مكتوب عليها. okay، هاي كمان رح نستخدمها. هلا كمان رح احكي لكم شو مكتوب هون. فهي فكرة الفيديو. طبعا اكيد لا تستدعمونا، مثل ما انتم بتعرفوا نحن جيش وعائلة قوية مع بعض، ونحن مع بعض ان شاء الله نكبر ونصير اكبر واكبر. وانشروا الفيديو، اي فيديو نحن بننزله انشروا اصدقائكم، اهلكم، على اذا كان على الفيسبوك، انستغرام، واتساب، جروبات العيلة والاصدقاء. المهم انه حاولوا انه هيك كنا نساعد مع بعض عشان نصير عيلة كبيرة وقوية ونصير اقوى جيش على اليوتيوب. فيلا ويلا يلا يلا يلا. قبل ما نبدا الفيديو لا تنسوا تضغطوا على زر like، share، subscribe، ولا تنسوا تضيفونا على مواقع التواصل الاجتماعي. ويلا نبدا. المهم من شوي عم ادعي يا رب يطلعوا كلهم براسي، يا رب يا رب. المهم هلا مثل ما شايفين صرنا جاهزين. المهم وراح احكي لكم هلا شو في هون. في عندك خيار بين بيضة واحدة تاخذ وتفقسها وبين بيضتين. في عندك خيار الاعفاء، يعني اذا اجت على اعفاء ميناس هي تلعب، انا خلص. وفي انه كمان مرة تلعب. okay، فهلا رح نلعب اول شيء حجر مقص. okay، حجر مقص، حجر مقص. ايه انا راح ابدا. okay okay، بسم الله. راح العب كمان مرة، كمان مرة. شوفي ميساكو، يعني انت راح تلعبي هلا. انا اجاني اعفاء يا جماعة الحمد لله. هلا اول شيء هاي لا تنسي. شو شو اثنين. لا العبي كمان، العبي. على النص، على النص ما بصير بين اثنين وبين الاعفاء. وحدة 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 وحدة، ها وحدة وحدة. يلا ها، خذيها شوي شوي. والله ميناس. يلا يلا افتح لك اياها. ايه افتح لي اياها. اوه هلا صار دوري. مثل ما شفتوا ميناس من شوي كان عندها خلق مثل ما يقولوا الهنديين، انه يعني الحمد لله ما حظها حلو. هلا انا حابب انه اضيف شيء حلو، انه مثلا اذا انا صار بدي اخذ بيضة وحده، انه انا نقي اي وحده وميناس هي، وانا ميناس هي تاخذ لي اياها وتقص لي اياها وتفتح لي اياها هيك فوق راسي. okay حلو؟ okay رح نلعب. بسم الله. وحده. okay انا بدي هاي العزاية هاي. افتحي لي اياها هيك. فتح فتح هيك. يا رب يا رب. لا مش الحمد لله الحمد لله الحمد لله. هاي هاتيها هون. okay الحمد لله عدت على خير. يلا هلا صار دورك. والله انا كنت خايف كثير. استنى. ايوه اعفاء. اعفاء. لا يا زمن اجاها اعفاء. فهلا انا اثنين اثنين. yes يلا نقي. اكلتها اكلتها. اول وحده هاي. لا وش عليك. وش عليك بيت مالك. لا شعري. يلا لسه في وحده. يلا يلا. هاي هاي. يا ليش حطيت على الطاولة؟ هاي هاي. بيض مقلي. كيف بدي اطلعها؟ آسيا استنى شوي. رب يا رب يا رب. لا ما في. الحمد لله بس هاي. ياو. يا جماعة لا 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 ما بصير. بعد بعد. يلا خدي خدي يلا. وحدة. اكيد. لا كانت يلا. هون. يلا اختاري. هي. هاي. هي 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 هي. oh shit، ايه صار فيها سلايم. يلا اطلعي. ايدي صاروا يا جماعة لازقين. okay يلا يا ميلاد، جاهزة؟ ايه جاهزة. لا يا رب يا رب. لا ما فيها شيء، ما فيها شيء والله ما فيها شيء. يلا شوفي. يا الحمد لله. انا اللي اكلتها. يا لك شو هاد؟ ايدي كان فيهم كلها سلايم. يلا صار دوري، هاتي واحدة. شو بدك؟ هي. هي. يا رب يا رب. يلا يا رب يا رب يا رب. واحد اثنين. طبعا. عن جد؟ ايش هالحظ الطوط؟ لا ليش هيك؟ شو ليش هيك؟ يا جماعة ليش هيك حظي أنا؟ لا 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 معلش معلش. تعبت هلا، كيف بدي اتحمم وكيف بدي نط؟ استغفر الله العظيم. لا ما لا تحط والله ما بصير. مثل ما شايفين هلا أنا أكلت كم وحدة، ويلا نكمل ونشوف مين أسرع كمان مرة. اثنين. اثنين يلا. لا ايه وأنا. هي. طب أنت طالعي أعطيني إياها مشان لأنه إيدينا هلا ما فيهم يحملوا شيء. واحد اثنين ثلاثة. slime slime slime. الحمد لله. طب ليش أنا يعني هيك اثنين وميناس ولا واحدة لحد الآن؟ okay يلا صار دوري يا جماعة. إن شاء الله هيك تكون هدول آخر اثنين إلي. اثنين shit. شو بدك؟ في شيء. اي وحدة في شيء. هاي. وحدة يلا نروح نقي هاي. هاي؟ ايه. يلا. ما طلع شيء. لا لا ما طلع شيء. الحمد لله ما طلع شيء، الحمد لله. يلا لسه كمان وحدة إن شاء الله، إن شاء الله إنه ما يكون فيها شيء. هي من الطرف هذا. يلا. إن شاء الله يا رب يا رب هيك تكون ما فيها شيء يا رب. لا لا ما فكرت فيها شيء يا جماعة عن جد. يلا ها آخر وحدة أكيد من نصيبك. يا رب. لا يا رب يكون فيها شيء. كمان مرة. شو؟ لا إعفاء. شو؟ ولي يعني أنا هلا بدك تعطيني. أنا على حالتين. لا لا على حالتين ضل وحدة. يلا خير. لا. ما في مشكلة. يلا ها okay واحدة خلينا نطالعها. طالعي لي إياها. إيدي صار فيها سلايم فما فيني أطالع. يا رب تكون ما فيها شو شيء. هذا؟ ما فيها شيء، ما فيها شيء، بس أنا أكلتها. لا لا حالتين. وأنت ما يا سلام يا حبيبي. أنا سارس هلا، أنا سارس هلا بالحمام. شو راح المعركة هلا رح تصير. المهم okay هلا ميناس صار وقت العقاب، وهي رح تختار لي عقاب إلي. إن شاء الله يكون عقاب هيك لذيذ حلو طيب، لأنه فوق صراحة ما بعرف بس يلا عقاب. ايه نص ليمونة، رح ياكل نص ليمونة. شو يعني؟ okay يلا روحي جيبي لنا اياها فوق ما هدول كل الشغلات اللي صارت بدك. يلا ما في مشكلة. ما انتم شايفين هاي النص ليمونة. جابت لي، يلا خلصيني انا بدي اكلها وروح اتحمم. مو كلها طبعا اكيد. بلا كلها. والله حرام. يلا هاي اخر واحدة. ها؟ شو هاي اخر وحدة؟ يلا حرام، خلص خلص. يلا هاد كان نهاية الفيديو. يلا خلينا ننهي، خلينا ننهي. يلا مثل ما انكم شايفين هاي كان نهاية الفيديو. استنى، yes انتقمت. الحمد لله ما طلع لي شيء. okay مثل ما انكم شايفين هاد بهدلنا. كان يلا. شو بدك؟ يلا ما بعرف شيء، يلا. هاد كان نهاية الفيديو، ان شاء الله عجبكم وحبيتوا. اذا حبيتوا لا تنسوا تضغطوا على زر like، share، subscribe. ومثل ما انتم شايفين. نشوفكم انا وين ان شاء الله بالفيديو الفيديو الجاي. الجاي. bye. انا رايح اتحمم احسن.